ألو. أنت هنيك مو هيك؟ بفضلي اكتشفت بيت الغرام السري لمرتك. أنا بورجيك، بدي موتك بإيدي يا واطي. لازم تمضي حياتك عم تدعي لي، خدمتك خدمة العمر. اسكت واطي وسخ. أنا كنت قايل لك رح أثبت لك هالشي، وبعتقد أثبتت لك، لأنك كنت نايم بالعسل وأنا فتحت لك عيونك. الله يلعنك يا حقير. حاسس فيك وبعرف شو وضعك، انطعنت من أقرب الناس إلك، والله زعلت عليك.